جرب. يلا. سوريا لبنان وبيناتنا نهر كتير حلو. بونجور ابونا. اهلا اهلا. كيفك؟ أهلا شو وسهلا هالدير فيكم. العظيم، شو هالجمال. اهلا وسهلا فيكم بمنجز وبداية سيدة القلعة. هالدير هو مزار قديم من زمان. هالدير هيدا بلش قصته من 1798 وقت ما كان في دير، كان في تلة بس معروفة بتلة العذراء. وتطورت الامور الى انه سنة 2011 رجعنا جينا رممنا وعمرنا وبنينا معهد تقني مهني، لانه بالاساس كمان كان في مدرسة هون مع الرهبان اليسوعيين. ليش اسمها قلعة؟ قلعة مين كان هون؟ في قلعة بجوار الدير هي نسبة للقلعة، وهون بدي اقول لك الأحجار كلها تبع الكنيسة من جاية من القلعة. حسيت حالي يعني انا ماني شايف كنيسه لهلا بلبنان، حسيت حالي شوي مثل كنايس فينا نقول نورماندي، يمكن بفرنسا اللون الازرق اللي نحن مش كثير متعودين عليه، الحجر الاسود، فينا نسميها بالانجليزي ان كونفنشن، يعني شوي غير الكنايس الاعتياديه تبع لبنان. طلع على بالي ارجع على ايام الجامعه، طلع على بالي ارجع اصير انا هالتلميذ يلي عايش بهالاجواء، هوايات بنص اب، زهور، الرواق، الاهتمام، واهم شيء في 220 تلميذ مهني ما بيدفعوا ولا ليره. وين؟ باقصى الشمال بعكار على حدود مع سوريا. هلا انطوني نحن موجودين بالاراضي الزراعيه اللي تابعين لدير سيدة القلعة. نحن بنبلش هونيك بالرمان، عندنا سحبة رمان شي حوالي 450 نصبي. عندنا الافوكا شي 220 نصبي. بعدين بنروح على الزيتون شي 1200. بعدين بننزل على الليمون، وبعد الليمون على الكاكي والعنب. اختبار جديد الكاكي والعنب، هودي الموجودين هون. باقي الاراضي الموجوده هي صبحت على النهر تحت، كمان فيها خضره، فيها خروب وفيها زيتون. حسيت حالي عم بحضر فيلم سيفينج برايفت راين، كأنك بحرب، جورة طلة جورة خنادق. شو هي؟ هيدا التكنيك اسمها ريزد باد تكنيك. الافوكا عنده مشكل، ما بحب الارض تبعه تكون تحقن مي. اذا كانت الارض بتحقن مي واجا مي على شلوشه بيعمل مرض اسمه اسفكسي اختناق، او بيعمل مرض فطري اسمه فيتوفتر. هيدا التكنيك بنعلي الارض هيك، بنزرع الافوكا عالي هيك، اذا حقنت ما بيكونوا شلوشه مغطيين بالمي. شمال ويمين بتلاحظ في سرو وشربين، هذا بريز فان، يعني بخلي الهواء مع الوقت لما يكبر يخف، لانه الهواء لما بده يجي كثير على شجرات بيتعبهم او حتى ما بيساعد الزهور يعني وهيك. فمشان هيك في هول شغله مهمه كثير. الشغله الثانيه انه ببستان افوكا اذا بتطلع هلا مش هيبين دغري عليك، ما في نوع واحد، لانه الافوكا كشجره هيدا اللي حدنا مثلا هي بنسميها اي، يعني الذكر الزهره بتكون على الشجره بتزهر قبل الظهر، والانثى بعد الظهر، ما بيلتقوا، ما فيهم يلاحقوا حالهم. ذاتس واي ببستان افوكا بدك تزرع على القليله 30% من نوع و70% من نوع تيقدروا يذكروا بعضهم. وبلبنان فينا نزرع تقريبا 8 ل 9 انواع افوكا بفرد بستان، هيك بتقطف كل السنه الا تقريبا شهرين يلي هن تموز اب وبركي شوي من ايلول. هيدا شغله كثير مهمه بالافوكا. رمانة سودة تلعب بليار؟ ايه. شو بسموها؟ 8 بول. هي ذس از 8 بول. عن جد؟ حياتك هي أول مرة بشوفهم، رمانة سوداء، حتى بالسوق ولا مرة شفتهم، كلهم رمان مثل بعضهم، أكيد بعضهم صغار، الموسم مش هلا، وفي هاي الشجرة بس لونها أسود على الآخر، روعة. هون هالأراضي كلها اللي شفتوها كان الليمون أو الزيتون أو الأفوكا، بالإضافة لإلهم عنا مزرعتين، مزرعة للمعزي نستفيد من الزبل المعزي اللي نحطه على الأرض، وبعدين في الحليب واللبن واللبني والقريشي، وفي عنا مزرعة تاني للدجاج البلدي. كل هالمنطقة هاي حق الاختبار للطلاب، التلاميذ بيتعلموا يعملوا جبنة وبيتعلموا يعملوا اشياء من هالنوع، وكمان للزراعة كمان حق الاختبار لهم هن. يعني
مفتوحه لهم، يعني عندك نوعا ما اكتفاء ذاتي هون، ونوعا انه زراعه مستدامه على طول تشتغل.